هو حكيه منطقي بس كل شيء ما مفتهم. وين هذا الطقم التاي؟ اشتركوا مرة ثانية ولا تعلقون مثل ما قلت لكم، وسووا like وشوفوا شوية من الفيديو. هو حكيه منطقي بس كل شيء ما مفتهم. احد قبل ضحك على سيدي منصور عاد ما علينا. يلا. بس ما فيك حيل، قالت لي عادية هو يموت. انا ما كانت موجودة بالنص. لا عادي. ضحكوا. كل شيء عادي، ايه عادي، توقع مني كل شيء، ما عليك بالنص. وليك حياة يقول شلعت باب البيت ورقعت براسي، هذا الحكي صحيح؟ صادق صادق. احكي. شو ساكتة؟ احكي، هذا الحكي صحيح؟ شوي خلي كلامك مفهوم. ايه. لا هو بالحلفان وهاي عادي، اقول له صادق صادق وانا كل شيء ما مفتهم منه. كواليس هواي ترى يحترق. لا لا. كيو. صورة. وين نعطيني الامان. منطيك الامان انت ببيتي. خذ راحتك خذ راحتك. شوف اقول لك، إيه. شوف اقول لك، خليني ان شاء الله انا لا اخاف منك ولا اخاف من اكبر واحد. إيه. انا تعب. اوعى بالي صدق، اوعى بالي صدق مجنون. شفت وجهه. كيو. هو انسان تنطيني الامان. ها انت ببيتي الك الامان. خلاص. ها تفضل. شنو قلت؟ ايش ما ادري يا تحكي. كيف انا اذا تحكين علي غير او تمدين ايدك علي، انا الحمد لله ساكت ومحترمك، اقول مرتي هاي وانت ما مو خوش مرة. ترى كافي قاعد هواي حكيت، شنو السالفة؟ باع المنصور، يلا. خويا منصور حقك علي، وشنو اوقف حقك علي وشنو هاي شو يسمونه؟ واللي تريده شنو؟ خويا منصور حقك على خويا دركز شوي، ايش مالك؟ ليش ضحكت؟ يلا. يلا. يعني واحد ضحك تقول لي اضحك، لا. ما يصير، لازم هو المشهد حلو يصير. كيف؟ character. شنو هاي المشهد؟ ايه. ما ادري، يلا يلا يلا. كيو. يلا يلا. ايش حصلتي؟ الفقر وحد. مو كل واحد يقرب منك كذا. يلا والله حبيبتي انا بعشر زلم ما يقدر يسوي هاي الزواج. بعشر زلم شنو؟ بعشر نسوان؟ اخذها الواهس. يلا. ماشي الزلم. بس شو رجعني قعدتي؟ وش قومني منها؟ إيه. يلا. يلا. نفس قعدتك رجعتي بالضبط؟ والله حبيبتي انا بعشر نسوان وش حد يفكر يسويها بي يا والله انا حبيبتي بعشر نسوان مدللت. اقول لك شغله، لا ها برافو لو بدنا نصور. برافو برافو. ايه. علي صوتك. يلا ايه. باعي تباعي لها راحت تتاكدي. يما يعني اريد اقول لك شغله. قولي يما. هو شوفي هو مو دفعني هو وامه. لا، لا هم رادوا يضربوني هو عادي وامه. يضربوني. إيه. يما هم مو رادوا يضربوني، لا يما مو يما هم مو رادوا يضربوني. ايه. سجليه سجليه خلاص. كواليس. يما. إيه. يما. يلا. يما اريد اقول لك شغله. قولي يما. هم مو رادوا يضربوني هو وامه. لا لا شوفي، من واحد دائما هي استعداد الانسان، لا ضبطي نفس مالتي. استعداد الانسان من يريد يحكي فد موضوع مو راسا ايش انا لين بروفا، لا اقول لكم لا تدخلون بروفا. راسا عدلي نفسك اي هو. حتى تستعدين. تعالي تدفين تشذبي. المصايب. إيه، يلا يلا عيد العد، دخله دخله. يما قومي. لا حول ولا يما. ها يما. شفتي شلون انا بريئة؟ كلش. شفتي شلون هذا الشبل من ذاك الاسد؟ إيه طبعا. شفتي كمية البراءة اللي تنقط من عندنا؟ كلش. والله فقرة، احنا فقرة، قلبنا ناعم علينا الا قلبنا الطيب. ما صارت عربات هاي. ليش ما كان يصور؟ بس عمل. يلا قوم قوم منصور. ها. قوم. امي راح تصوري هناك تطلع انت وراها. ها يلا. انا خلصت مشاهدي؟ اي. صوت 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 صوت. وكيف تسكت لان مشهدي؟ يلا طيب cue. cue. شو اسمها هي؟ حياة. حياة. ولك حياة قومي رجلك برا مسوي حادث. زيتون تتبعين نادى بابا. هيك؟ لا نادى بابا عليها. نفس reaction ات وجهك ترجعين بيها. الكواليس okay يلا. يصور؟ ايه. وين هذا؟ وين اللي مسوي هيك؟ لا لا. cue. وين هذا؟ وين اللي مسوي هيك بنتي؟ ها؟ قاعد تقصدين هيجي؟ وين هذا اللي مسوي بنتك؟ لا ماكو صفنه بالساعه، ما سويتي صفنه. عرفت. ايش سويتي؟ وين هذا الماخذ بنتي؟ هيك قبل. بس اعطي نظرة سريعة هو الي وهذا. ايه بس يا ايه فاهمه؟ قصدي. يلا cue. وين هذا؟ وين هذا الطق بنتي؟ ها؟ واحدة ورا الثانية يعني. يلا cue. والله شوفوا منظركم عليكم والله. والله شو؟ 1 2 3 cue. يلا عاد. صور. من اقدر وجهك. يضحك. ترى ما اقدر وجهك. تجلبت بعد هاي. يلا cue. يلا. أنا ساكتة لأن مصدومة من منصور زوجي حبيبي، عشت وياه سنين، طالي تتبلى على. يلا نعيد. أنا ساكتة لأن مصدومة من زوجي حبيبي، عشت وياه سنين، تالي ايش تتبلى علي؟ شو سويت لك أنا؟ هي إيه؟ مقهورة. بس خاف ما يفهمون. عود مقهورة ومكسورة. إيه. مو لا مبينة تكذبين. إيه، يعني مقهورة بس مبينة ذاك. إيه، إيه. إيه. أنا ساكتة لأنه مصدومة بزوجي حبيبي اللي عشت وياه سنين طويلة، هيك تتبلى علي؟ شو سويت لك؟ هذا كله أنا مسويته، ترى كل اللي سويته إلك. إيه. منصور، لعد منو ضربني على إيدي؟ ماما وش تدافع بي انا كنت مبرر. حبيبتي أشكرك، بس راجعت لك. أو عيدي. عيدي. يلا. ما واقفة علي. أحس الوقفة غلط، أنت واقفة شوي هيك. شوي بعد. خليها تاخذ جانب يمك يصير وجهها. أحس ليش ما تندلني؟ حلقك يم ذانها. ماشي زينب؟ يلا. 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 لا عيد. حبيبتي أشكرك. إيه. بس راجعت لك. حبيبتي أشكرك، بس راجعت لك. هيري بيري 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 هيري بيري. يلا يلا راح تخلص الشحن مالتها ورانا كوتا. أعوذ بالله منك أعوذ بالله منك ومن بنتك، أنت والله أنت. أعوذ بالله منك ومن بنتك. شنو عمي أنت الله خلقكم دمار على البشرية؟ اي مو هي شلون رديت؟ إيه. أعوذ بالله منك ومن بنتك، أنتوا شنو الله خلقكم؟ اطلع اطلع يلا. عرف عرف عرف. يلا يلا. بس عرف عرف. قش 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 قش. يلا راح تخلص البطارية. يلا. أعوذ بالله منك ومن بنتك، أنتوا شنو الله خلقكم؟ دمار على البشرية؟ أعوذ بالله منك ومن بنتك، أنتوا شنو الله خلقكم؟ دمار على البشرية؟ لا سعد مو كافي، لأن هذا قرايبنا وإحنا اللي زوجناه إياه، يعني كل اللي الشري عليه، هو قاعد هنا، هو قرايبنا. لا سعد بلا زحمة، هذا قرايبنا واللي دا يصير مو حلو بحقنا، شو تقول علينا الناس هسه؟ لا سعد بلا زحمة عليك، هذا قرايبنا واحنا اللي زوجناه اياه، يعني كل اللي دا يصير هذا هسه بوجهي اني.